السلام عليكم فراشاتي، مرحبا بكم في قناتي رحمة كوزين الوصفات. ان شاء الله تكونوا لاباس وصحتكم مليحة. في الفيديو هذا درت لكم وصفتين، بديت لكم بالوصفه الاولى اللي فيها شيش طاووق مع سباغيتي sauté. ما نحكي لكمش على البنه، رانا شيش طاووق يجيك متبل مشمخ ماهوش ناشف، وسباغيتي هذيك ما نحكي لكش حارة محرحره. واش نحتاجو؟ صدر دجاج غسلته بالماء والخل، قطعته مكعبات شوية كبار، بديت له بالزيت الزيتونه والزيت عادي، درت بين زيت الزيتونه والزيت عادي 4 مغارف زوز، تقدري انت ديري زيت عادي كامل ولا الزيتونه كامل. boîte yaourt كاملة طبيعية هادية، توابل ملح فلفل كحل عكري حار وحلو، كثرت شوية الحار مع شوية راس الحانوت، زنجبيل وكركم، عراس المغرف كمون، وخلطت مليح. زدت بقشور الليمون والبرتقال راح يعطوها طراوه ويجينا ماهوش ناشف. قشور الليمون والقارص مع عصير نصف حبه ليمون، وتقدري تعوضها بالخل. هذوما قشور الليمون والبرتقال وعصير نصف حبه ليمون لازم يكون حاضرين، مع مغرف صغيرة هريسه ومغرف صغيرة طماطم مصبره، شوية كاتشب على الحموضة وتقدري تعوضها بالسكر فوق الطماطم مصبره. خلط مليح، وعندكم تنساو الملح، يحب الدجاج الملح. مغرف صغيرة la moutarde لازم تكون اساسية في شيش طاووق تاعنا. خليتهم à côté، قصيت للطماطم والفلفل الالوان، البصل وفلفل حار. بديت نحطهم، درت واحدة دجاج بصل، بعد دجاج الطماطم، بعد زدت عاودت الدجاج وزدت الفلفل الالوان، دجاج والله الحار هو الاخر. كيما كان انت الشيش طاووق تاعي ديرو، تقدر انت تكثري ديري بين طبقات الفلافل، تقدري بصل تزيدي في الكمية اختياري. انا بوحده خير هكا يجيني فيه الالوان يعجبني انا خلاص. وقصوهم شوية كبار البصل والطماطم والفلفل. بعد ما تشكلتهم كاملين خليتهم حوالي 2 سوايع 3 سوايع في الفريجيدير باش يشربوا التتبيله هذيك مليح. سخنت المقله تاعي مليح، وهذه حاجة اساسية باش يطيب لنا الدجاج في ساعة وما ينشفلناش ويجينا مشمخ وماهوش ناشف الدجاج تاعنا. سخنوا المقله تاعكم مليح، حطوا فيها كمية مليحة من الزيت وحاولوا يطيب لكم من 10 دقائق يطيب لكم. روحوا لل spaghetti sauté تاعنا اللي محرحره ما نحكي لكمش. انا درت سباغيتي تاع قمح الكامل، سامحوني غليتها 9 دقائق 10 في مقلة. درت 2 مغارف الزيتونه و2 مغارف زيت عادي. درت قلب السردوك لكميه مليحة حوالي 3، قصيتهم صغار، عكري حار، قزبر وشوية كمون، خليتهم يتقلاو مليح مع حاجة الاساسية اللي هي الثوم حوالي 4 سنينات، ربيتهم خليتهم يتقلاو. هذه التتبيله تاع شيش طاووق حطيتها زدت لها شوية لهنا اختياري، mais عطاتها بنه مليحة، حسيت بلي فيها طعمه الدجاج. قليتهم مليح. سباغيتي تاعي طول وهي طابت لي ديك 9 دقائق، هزيتها من البرمة تاعها باش تجي تعطيني معايا شوية ما باش تجيناش ناشفة سباغيتي. درت لهم sauté تهم حوالي 3 دقائق. وفي الاخير لازمت لها رشه المعدنوس تاعنا، والسباغيتي لازم تتكل سخونة وفي دقيقتها لازم تاكلها، راهي بنه عظيم. شوف كيفاش الطاووق رافقته مع شوية مايونيز والزيتون وعصره قارص. نروحوا للوصفه تاعنا الثانية اللي هي سهلة ماهله، كؤوس السعادة. سميتهم كخاطر كي كليتهم واحد البنه ما نحكي لكمش. زينتها بحوايج رخيص وعجبوني هكا، تقدر نتوما اختيار التزيين. شفتوا ال crème pâtissière اللي درت بها crème diplomate هذيك اللي فيها الشونتي وكلش، اللي درت بها tartelette، درت نصها في ال tartelette نصها خبيتها. crème diplomate اللي درت فيها الشونتي ماشي pâtissière وحدها، diplomate. زدت لها boîte yaourt ممزوج وواحدة petit suisse ونص كاس حليب. شوفوا ذوق لهنا اختياري، l'essentiel واحدة petit suisse هنا، وذوق تبعوا نتوما واش تحبوا. انا كانت عندي ال fraise في الدار قلت نديرها بذوق ال fraise، شريت ممزوج بذوق ال fraise، وزدت لها نص كاس حليب باش ما تجينيش ثقيلة. تقدروا تنقصوا في الحليب ربع كاس نتوما والقوام اللي تحبوه، mais هكا جات روعه. جبنا الكؤوس تاعنا تاع السعادة، جبت البراونيز تاعي شريتهم من برا، تقدروا ديروا جنواز في الدار، تقدروا ديروا بسكوي مرحي اختياري، mais بال génoise جات روعه، بالبراونيز هذا روعه. تقدروا تخدموا في الدار، تقدروا تخدموا الجنواز في الدار اختياري. الطبقة الاولى من الجنواز تاعي قصيتها شوية خشينه، حبيت هكا، تقدروا تفتفوه normal، وهي من الاحسن تفتفوه باش ما تجيناش طبقه خشينه. حطيت la crème تاعي اللي وجدتها حطيتها في الفريجيدير قبل ب10 دقائق باش تحكم القوام تاعها. كان عندي كمية من ال fraise وال banane، ونعرفوا ال banane وال fraise يحب الشيكولا. حطيت مغرف صغيرة من pâte à tartiner تاع اوبتيلا، واحد المغرف صغيرة. ما نحكي لكمش والله بنان بنان، ما نحكي بنة. زدت بقاو لي شوية des chutes من براونيز كي قصيت حطيتها من الفوق هكايا، زدت la crème كطبقه اخيرة. ولهنا في النص تقدروا ديروا مش غير ال fraise، تقدروا ديروا ال coulis، تقدروا ديروا المعجون، اختياري. لهنا طبقات هنا la crème، انا نعطي لكم la crème اللي تعطيكم بنه، والتزيين من الفوق اختياري. واحد البنه كوس السعد وعليهم الكلام. باي باي، وما تنساوش تجيوني الانستغرام.